سفينة مشتركة عالية السرعة من فئة بايونير، الاسم الإنجليزي USNS سبيرهيد، هي سفينة نقل كاتاماران عالية السرعة تابعة للبحرية الأمريكية بشكل أساسي لنقل القوات والمركبات والبضائع والمعدات في جميع أنحاء العالم، ولدعم الخدمات للوجستية العسكرية وعمليات الإنسانية الإغاثة التي طورها برنامج JHSF الذي تديرها قيادة للنقل لبحري العسكري الأمريكي من أجل دعم الجيش والبحرية الأمريكي في عمليات لوة المشتركة. صممت فئة بايونير بتوف ويمكنها الإبحار دون عوائق في مناطق المياه الضحلة، كما يمكن لسطح الطيران دعم إقلاع وهبوط طائرات الهليكوبتر والطائرات بدون طيار ليلاً ونهاراً. تتميز بخصائص السحب الضحل والسرعة العالية والقدرة العالية على المناورة والحمولة الصافية العالية، المعدات الاستراتيجية الهامة للقوات السطحية للجيش والبحرية. في عام 2003 بدأت شركة جنرال ديناميكس الأمريكية في تطوير وتصميم سفينة مشتركة عالية السرعة من فئة بايونير. تم إطلاقها في عام 2011 وتم تسليمها إلى الجيش الأمريكي في عام 2012. اعتباراً من الآن يمتلك الجيش الأمريكي 12 من فئة بايونير سفن عالية السرعة. في عام 2001 استأجر الجيش الأمريكي سفينة نقل كاتاماران عالية السرعة الأسترالية المسماة HC شرطة X1 مشروع مشترك، وشارك في عدد كبير من العمليات العسكرية. في 9 أغسطس 2002 تم تحميل HC شرطة X1 ب14 مركبة سريلانكية مشاركة في عملية تحدي الألفية نقطة 2002 ريك إنفنتري كيرير و12 مركبة أخرى، بما في ذلك سلسلة المركبات عالية الحركة متعددة الأغراض ذات العجلات والمركبات للتكتيكية المتوسطة. بدون تدريب قام 20 جندياً بتحميل 26 مركبة في 35 دقيقة فقط، وأبحروا 2400 كيلومتر بسرعة 30 عقدة في 40 ساعة إلى قاعدة حاملة المشاة في ميناء ستركوما في غرب الولايات المتحدة. تم تفريغ 25 منهم في 13 دقيقة، وبعد ذلك استأجرت الولايات المتحدة عدداً من كاتاماران عالية السرعة. السبب وراء امتلاك الولايات المتحدة لعدد كبير من عقود الإيجار هو بشكل أساسي التعاون مع البحرية ومشاة البحرية وخفر السواحل لاختبار قدرات الأداء والتأثيرات التشغيلية والتقنيات والآثار القتالية لكاتاماران عالية السرعة. يمكنها السفر 400 أميال بحرية في 10 ساعات، وميزتها التقنية أنها تستطيع شحن قوات جاهزة للقتال بهذه السرعة، ومعظم المنصات الأخرى لا تملك هذه القدرات. بعد الشعور بالتأثير الجيد لكاتاماران عالية السرعة، أطلق الجيش الأمريكي مشروع سفينة النقل المشتركة عالية السرعة. يتم شراؤها بشكل مشترك من قبل الجيش والبحرية، ويتولى مكتب برنامج سيلفت الاستراتيجية والمسرح الأمريكي مسؤولية العملية. ومن المخطط شراء من 10 إلى 12 JHSFs لاستخدامها كسفن دعم مسرح عالية السرعة لتحسين قدرات تسليم الجيش والبحرية. تم تصميم سفينة مشتركة عالية السرعة من فئة بايونير كقارب من سبائك الألومنيوم بطول 103 متراً وعرض 28.5 متراً، وكمية الصرف حمولة كاملة تبلغ 2400 طناً، والسحب الضحل يبلغ 3.7 متراً فقط، ويمكنها دخول الموانئ باستخدام عمق المياه أكثر من 15 متراً. بسبب السحب الضحل لا يمكنها السفر إلا في المياه الساحلية الهادئة، ولا يمكنها تحمل ظروف البحر القاسية. وفقاً للوائح لا يسمح لها بالإبحار في المناطق التي تتجاوز فيها ظروف البحر الفئة 3 حتى عند الإبحار بسرعة 10 عقدة في البحار الهادئة سيكون للبدن حوالي 4 درجات من التأرجح إذا كانت تقود بسرعة عالية في ظروف البحر السيئة. سيزيد ذلك من احتمالية إصابة الطاقم بدوار البحر. مدعوم بمحركات الديزل MTU 2.0 في 800M71 تم تجهيز كل هيكل بطائرتين بإجمالي 4 نفاثات مائية فاصلة وورد سيلي وود 1400 عساور يمكن أن تصل السرعة القصوى إلى 45 عقدة، وبسرعة 35 عقدة يمكن أن تحمل من 600 إلى 700 طن من المواد وسفر 1200 ميلاً بحري. ومع ذلك من أجل زيادة سرعة فئة بيونير فإن مادة الهيكل مصنوعة من أسابيك الألومنيوم، مما يجعل فئة بيونير ليست قوية بما فيه الكفاية. الأسلحة الدفاعية لسفينة عالية السرعة المشتركة من فئة بايونير هي 4 مدافع رشاشة من عيار 12.7 ملم،
افتراضها التشغيلي هو العمل بشكل مستقل في بيئة منخفضة الضغط، وتوفير تغطية نيران دفاعية بزاوية 360 درجة، أو الدفاع تحت حماية البحرية، بسعة استيعابية تبلغ 1250 طناً، والتي يمكن أن تستغرق لواء في 10 ساعات من لقتل فاصلة الأقوات المنتشرة حتى 400 ميلاً بحري، يمكنها توصيل الإمدادات ولا الدعم مباشرة إلى ساحل آل عدوان. قبل ذلك، إذا أردنا تحقيق مثل هذه السرعة في القدرة على التسليم، كان الجيش الأمريكي بحاجة إلى استخدام أكثر من 250 طائرة نقل استراتيجية من طراز C-17. بالإضافة إلى ذلك، تدرس البحرية الأمريكية أيضاً تشكيل مجموعة قتالية برمائية تعتمد على سفينة جيت HSV عالية السرعة وسفينة القتالية الساحلية، وسيعمل الاثنان معاً لتسليم قوات قتالية على نطاق الكتائب بسرعة إلى مناطق النقاط الساخنة للتعامل مع الصراعات المتوسطة الحجم. سفينة مشتركة عالية السرعة من فئة جي HSV بايونير مع شركة جنرال داينامكس كمقاول رئيسي في نوفمبر 2008 عقد نواو ستيلون الأسترالي، أو أول عقد بناء جيت HSV للبحرية الأمريكية، وحصل على 9 خيارات بناء في نفس الوقت، وبلغاء جمالي قيمة العقد 1600 مليون دولار أمريكي. بدأ بناء أول سفينة في 13 نوفمبر 2010 وتسليمها للجيش في 13 نوفمبر 2011. بعد ذلك سيتم تسليم السفينتين الثانية والثالثة للجيش والبحرية على التوالي، حتى يكون لدى الجيش والبحرية 5 جي HSVs. لا تختلف هذه القوارب عالية السرعة التي يتم تسليمها بشكل منفصل، ويمكن تعديلها اختيارياً بعد التسليم لتناسب الاحتياجات المختلفة للخدمات المختلفة. من أجل توفير النفقات العسكرية، وقع الجيش والبحرية اتفاقية في عام 2011 لنقل 5 جي HSVs من الجيش إلى البحرية، ومنذ ذلك الحين سيكون لدى قيادة النقل البحري العسكري الأمريكي جميع السفن العشر عالية السرعة. في عام 2012 أكملت أول سفينة بنجاح فحص القبول في أليبام بروفن ريترالاند، وفي عام 2014 وصلت سفينة بايونير المشتركة عالية السرعة من الفئة بايونير إلى سود جزيرة كريت اليونان للرسو والتجديد، ثم انتقلت إلى منطقة القتال من الأسطول السادس للجيش الأمريكي لأول مرة نشر المهام. ستضم سفينة عالية السرعة المشتركة من فئة بايونير 15 غرفة فاخرة للطاقم تتسع ل41 من أفراد الطاقم، ومراسي ل150 من أفراد الطاقم لا يشمل طاقم طياري، ومقاعد على طراز مقصورة الخطوط الجوية تتسع ل312 من أفراد الطاقم. يوجد مستودع ضخم داخل فئة بايونير بارتفاع يقارب 5 أمتار وحجمه 1900 متر مكعب، وفي الوقت الحالي يمكن استيعاب معظم المركبات والمعدات الموجودة في الخدمة الفعلية للجيش الأمريكي. تم تجهيز سفينة عالية السرعة المشتركة من فئة بايونير بمنحدر متحرك متصل في المؤخرة، والذي يمكن أن يتحمل حمولة قصوى تصل إلى 100 طن، ويمكن توصيله بمركبة تحميل وتفريغ البارجة عند 40 دورة. مساحة أسفل سطح السفينة. وهذا بالضبط ما تريد البحرية رؤيته في تصميم السفينة المشتركة الجديدة عالية السرعة. بالإضافة إلى ذلك، تم تكوين سطح الطيران على البنية الفوقية للسفينة المشتركة عالية السرعة، مما يساعد على الإقلاع والهبوط بمختلف أنواع طائرات الهليكوبتر في حالة البحر من 3 مستويات. تم تجهيز مؤخرة سفينة عالية السرعة المشتركة من فئة بايونير أيضاً بمجموعة من الرافعات بذراع الرافعة، والتي يمكنها رفع 40 رطل من المواد من الرصيف إلى سطح المهمة، ويمكنها أيضاً رفع 27 رطل من المواد من سطح المهمة إلى اسطح الطائرة. بالنسبة للجيش الأمريكي، تعتبر سفينة بايونير عالية السرعة من المعدات الرخيصة والفعالة ومناسبة للعديد من المناطق. وفي الوقت الحالي لا تزال سفن النقل هذه نشطة وستستمر في الخدمة لفترة طويلة في المستقبل. كما خططت الأمريكية لتحسين وتقوية القدرة على التكيف مع المياه. حسناً، هذا كل شيء لفيديو اليوم. إذا كان لديك أي أسئلة، فرجاء تركه في منطقة التعليق أدناه. شكراً لك على المشاهدة، وداعاً.